في يوم من الأيام ذهبت لشراء بعض التحف الأثرية لأضعها عندي في المنزل، فبدأت أبحث عن بعض القطع الأثرية، فوجدت قطعة جميلة جدا وكان سعرها باهظ الثمن، فاشتريت هذه القطعة الأثرية وأخذتها معي إلى المنزل فوضعتها مع القطع الأخرى، فكنت سعيدا جدا بها. ومن شدة فرحي بها ما إن وضعت رأسي على الوسادة إلا أنا في سبات عميق بانتظار الغد ليضعها في المتحف الخاص بي. إذ بلص قد دخل إلى منزلي فقام بسرقة كل تحفي الأثرية، فهرأت عليه مسرعا إذ به قد هرب. يا إلهي، ماذا حدث؟ هل هذا حلم أم حقيقة؟ يا له من حلم مزعج. يجب علي أن أصنع شيء لكي لا يحدث لي ما حدث في الحلم. يجب أن أصنع شيء لمنع اللصوص من سرقة التحف الأثرية الخاصة بي.